ونهلا ويقول الحزن رافقني. عينك الله على كربلاء يا مولاي. أنا يقول الحزن رافقني ونهلا ينوح وأبد ما بطال، ينوح وأبد ما بطال، ونهلا ليل نهار يبكي على الرزية. شنو هاي الرزية؟ الإمام زين العابدين ما قدم له طعام ولا شراب إلا وامتزجت به دموع عينيه على اليمن على فراق الحسين، والشاف من طريق السبي يقول مو بهداي جايب الضعن بالسوق الحاد وضربه خلى ثار. يسألون الإمام زين العابدين وين أصعب موقف؟ يقول السوق. الله أكبر. أشوف عماتي وأخواتي يشتمونهن، شلون حالهن؟ يقول مو بهداي جاب الضعن بالسوق الحاد وضربه خلى ثار. بالسوق أنا روح طلعت يا ناس، أنا روح طلعت يا ناس بالسوق. ليش يا مولاي؟ بالسوق من نظرة العمتي، من نظرة العمت عيون مي ابويا يا ابويا، مجروح برد ثوب مشيته ودرب السبي ويا عمتي مشيت اخي الحاد بعنادي، والله مشيت السوق يمشي عناد بي، والله السوق يمشي عناد. انا بي بعد يسولف لنا حالته وحالة النياحة. الامام شي يقول؟ بالله يقول ابجوا على الشاف المصيبة باليسر ويا عمت الغريبة. غريبة يا زينب، شلون حالك بهاي الليالي؟ ايام شهر محرم وجانا شهر صفر وما اقيم مجلس. يم مولاتي زينب